السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين يسألون عن المراحل التي تمر بها طلب معاملات لم شمل وتأشيرات الهجرة بالولايات المتحدة الأمريكية. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن هناك تساؤل مهم يطرح من طرف إخوة وأخوات لديهم ملفات هجرة لم شمل مقدمة لدى مصالح الهجرة بالولايات المتحدة الأمريكية. والتساؤل المطروح هو عن المدة التي ممكن أن يستغرقها الملف للانتقال من المرحلة الأولى لدى مركز الهجرة والمواطنة USS إلى المرحلة الثانية أي مركز التأشيرات الوطني National Visa Center NVC. للتأكيد، هذا ما بعد الموافقة المبدئية في المرحلة الأولى. نؤكد بأن الانتقال للملف من المرحلة المبدئية لدى مركز الهجرة والمواطنة إلى National Visa Center NVC أكيد ما بعد الموافقة تصل المدة إلى شهر ونصف، وممكن أن المدة قد تطول أكثر ونحسبها بشهرين أو أكثر بقليل، وهذا ابتداء من الموافقة المبدئية التي تتوصل أنتم بها بأن الملف والحمد لله قد تمت الموافقة عليه. وممكن أنكم تحسبوا المدة التي ذكرناها لكم الانتقال إلى المرحلة الثانية لدى National Visa Center NVC. إذن المدة التي ذكرناها لكم هي المدة التي تبدأ من المرحلة الأولى وهي كموافقة، والتي ينتظرها كل من هم طالبون لمعاملات لم شمل لأهلهم بأمريكا. هذه المرحلة أي المرحلة الأولى تعتبر مهمة، وممكن أنه يأتيكم الرفض وممكن أنه تأتيكم الموافقة أي في المرحلة الأولى. نفرض أنكم والحمد لله توصلتم بالموافقة المبدئية، والتي تعنى بالإشعار أو الرسالة التي تأتيكم عبارة عن نموذج أي 797. هذا يؤكد للمعني بملفه بأن المرحلة الأولى تمت بسلام، انتهت من عملها، وسيتم إرسال الطلب الموافق عليه مسبقا في المرحلة الأولى لدى مركز الهجرة والمواطنة USS إلى المرحلة الثانية لدى National Visa Center NVC. إذن هناك USS مرحلة أولى تتبعها مرحلة ثانية اسمها NVC. نؤكد بالنسبة للملف الموافقة عليه، اعلموا بأنه لا ينتقل بسرعة التي قد يظنها بعض الإخوة والأخوات. نؤكد بأن المدة التي وضحناها لكم سالفا التي قد تصل كانتقال للملف إلى شهرين أو ما فوق من شهرين، وممكن أقل. هذا للتأكيد، لأن هناك بعض الإخوة والأخوات ممكن أنه يقول لقد توصلت بالموافقة في المرحلة الأولى ويظن أن الملف قد ينتقل بسرعة إلى National Visa Center. إذن هنا لازم التريث والصبر ريثما يحين الدور عليكم، وتتم أكيد الإجراءات التي هي ما بين المرحلة الأولى والمرحلة الثانية. آنذاك هناك مدة لازم على المعني بملفه أن يصبر إلى أن تتم الأمور بخير وسلام ويصل الملف إلى المرحلة الثانية بدون أيها مشكل. أكيد بأن مرحلة إرسال الملف من المرحلة الأولى إلى المرحلة الثانية ممكن أنها قد تصل نقلا أو رقميا إلى National Visa Center، وننصح بمتابعة الموقع التابع لمصلحة الهجرة والمواطنة USS لكي تتأكدوا بأن الملف فعلا قد تم انتقاله وإرساله إلى NVC. هذا كله سيتضح لكم عبر الموقع
التابع لمصلحة الهجرة والمواطنة USS، تابع أكيد لوزارة الخارجية الأمريكية. ونؤكد عندما يرسل الملف من المرحلة الأولى ويتم الاستلام في المرحلة الثانية لدى National Visa Center Embassy، أكيد Embassy يشتغل على ضبط الملف الموافق عليه مسبقا في المرحلة الأولى لأجل ترتيبه مع الملفات التي تمت الموافقة عليها في المرحلة المبدئية. وأكيد يقوم Embassy بوضع كاس نمبر للملف الموافق عليه. وبالنسبة للبداية في دراسة الملف لدى National Visa Center Embassy المرحلة الثانية لا تبدأ إلا بعد إرسال رسالة تأكيد إلى المعني بملفه الموافق عليه لكي يؤكد له على رقم الملف الذي يخصه أو رقم الحالة الخاصة بالملف والتي تعنى بالكاس نمبر. وكذلك هناك أشياء أخرى تعنى بالملف تطلب من المعني بطلبه في حالة أن هذه الأشياء المهمة المتعلقة بالإجراءات التالية مكتملة. آنذاك لازم على المعني بالملف أن يتابع بدء في دراسة الملف لدى National Visa Center. وأكيد المتابعة هنا سوف نلخصها في المدة التي قد تحسب على كل تأشيرة أو كل فئة متعلقة بلم شمل أو تأشيرة هجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، لأن كل فئة متعلقة بتأشيرة هجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. ونؤكد هنا على لم الشمل. فئة لم شمل الأزواج تأخذ مدة، لم شمل الأبناء تأخذ مدة منتظرة، لم شمل الوالدين مدة منتظرة، لم شمل الإخوة تأخذ مدة منتظرة. إذن الاختلاف هو وارد وأكيد هو مختلف ما بين نوع ونوع آخر تأشيرات لم شمل عائلي بأمريكا. إذن لا تبدأ دراسة الملف في المرحلة الثانية إلا عندما نتوصل برقم تأكيد الحالة للملف وعند طلب إتمام الأشياء الأخرى التي تحتوي الملف. وأكيد هذا سوف يطلب منكم من طرف National Visa Center Embassy. صح الإخوة والأخوات الذين هم مقدمون على طلبات لم شمل بأمريكا، في حالة وجدتم بأنه الموافقة المبدئية قد تمت وتوصلتم بتأكيد ذلك، أي في مركز الهجرة والمواطنة، ومرت أكثر من شهرين ولم تتوصلوا برقم تأكيد حالة ملفكم، فلازم هنا التواصل مع National Visa Center أي المرحلة الثانية لمعرفة مكان من الخطأ ولمعرفة المشكل، أي لماذا لم تتوصلوا برقم الحالة المتعلق بالمرحلة الثانية أنفاسي والخاص بملفكم. وهذا للتأكيد لكي لا تؤخروا مسار دراسة ملفكم المقدم لدى مصالح الهجرة بالولايات المتحدة الأمريكية. ونؤكد بأن الملف في حالة أنه متوقف مثلا أو متأخر بين المرحلة الأولى والمرحلة الثانية فهذا لا يستدعي منكم القلق. هناك إخوة وأخوات ممكن أنه قد يقول في نفسه بأن الملف هو مرفوض، فقط يجب متابعة مسار ملفكم خطوة بخطوة مرحلة بمرحلة، ولا بأس أن تتواصلوا مع مصالح الهجرة في حالة وجدتم التأخير، سواء أنكم مقدمون الملف لوحدكم لدى مصالح الهجرة أو أنكم قمتم مثلا بالاستعانة أو توكيل محامي على الملف. في كلتا الحالتان ممكن لكم أن تراسلوا مصالح الهجرة بالولايات المتحدة عند وجود مشكل أو تأخير لمدة طويلة. نؤكد لمدة طويلة، ولازم أننا نحترم المدة التي فيها يعني اشتغال محكم ومنظم لدى مصالح الهجرة. إذن ليس من هب ودب ممكن أن يقول في نفسه لازم أنني أتواصل مع مصالح الهجرة. مصالح الهجرة أكيد تحترم الكل بدون استثناء، ولكن لازم
إرسال استفسار أو رسالة إلى مصلحة الهجرة، سواء لدى المصلحة الأولى أو المصلحة الثانية، سواء لدى مركز الهجرة والمواطنة أو لدى National Visa Center، إلا في الوقت المناسب في حالة وجدتم تأخير للحالة التي تخص طلب معاملة شمل التي تخصكم. عندما تجد بأن هناك مشكل في التأخير، ممكن الاشتغال على إجراء استباقي، التواصل عبر مواقع مصالح الهجرة التابعة لوزارة الخارجية الأمريكية وشؤون الهجرة، وهذا لكي تتمموا إجراءاتكم بسلام، ولكي تعرفوا مكامن الخطأ، ولكي تمر أموركم بسلام. إذن نحن وضحنا لكم المراحل المختصرة، ووضحنا لكم الإجراءات التي تتبع ما بين المرحلة الأولى والمرحلة الثانية، وأكيد التي تقطع إجراءات طلب معاملة شمل بالولايات المتحدة الأمريكية أكيد تمر بخطوات ومراحل مهمة، ولازم على كل من هم مقدمون على ملفات هجرة لأهلهم أو تأشيرات هجرة بالولايات المتحدة أن يشتغلوا بضوابط، وأكيد أن يرتبوا أوراقهم ويعرفوا ما لهم وما عليهم لكي يتمموا الإجراءات بسلام، سواء لدى المرحلة الأولى لدى مركز الهجرة والمواطنة USS، وكذلك لدى National Visa Center MVC، وبالتوفيق للجميع. المهم هو أننا وضحنا لكم التساؤل المطروح من طرفكم عن مصالح الهجرة بالولايات المتحدة. في حالة أنه لديكم سؤال أكيد متعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج في القناة، فممكن أن تقوموا بوضع تعليق أسئلة عبر القناة، وستجدوا الإجابة عبر البرامج التي أقوم بتنزيلها، أي برنامج أسئلة وأجوبة، وأنا أجيب الكل بدون استثناء. أتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد، ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي ينتشر الفيديو على نطاق واسع ولكي تعم المعلومة. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعليق محترمة. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.